سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ نور الايام. اليوم جبت لكم صابلي بذوق الشوكولا بحشوه بزاف بنينه لعشاق شوكولا دبي. ننصحكم تبعوا الفيديو للاخير. حشوه بزاف بنينه ويجي طري وهشيش، وتزينوه كما تحبوا بال pistache ولا بالورد ولا باي حاجة حبيتوه، تزيين اختياري. ننصحكم تجربوه، ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي j'aime وتعليق للفيديو وديروا متابعة للصفحة. المقادير عندنا 250 غرام زبدة، زوج حبات بيض ووحدة صفار، 4 ملاعق كبار سكر glacé، 3 ملاعق كبار نشا، نصف كيس flan تاع شوكولا، زوج ملاعق كبار تاع الكاكاو، نصف ملعقة كبيرة تاع شوكولا للطهي ونصف للطلي عفوا، ونصف ملعقة خميرة كيميائية صغيرة. نضيف الفرينة حتى تتلم عندنا la pâte تاعنا تخرج طرية، ما ديروهاش يابسة باش ما يجيكمش الصابلي يابس، خلوها طرية. نلمو كما راكم تشوفوا بالفرينه، نخلوها ترتاح شوية ومن بعد نروحو نفتحوها، نحلوها كامل ونشكلوها مربعات. انا درت مربعات، لكم الاختيار، تقدروا ديروا طابع مثلث ولا اي قلب ولا اي حاجة ولا اي طابع حبيتوها عفوا. ما تحلوهاش رقيقه، ما تحلوهاش خشينه. تكونوا شعلتوا الفرن تاعكم من قبل يسخن، دخلوها طيب غير من تحت، ما تشعلولهاش من الفوق. تنشف شوية خرجوها باش ما يجيش الصابلي يابس وناشف. كيما راكم تلاحظوا الحشو تاعنا عندنا قطايف محمصه و pistachio، نخلطو مليح الحشو حتى يولي طري، نزينو به عفوا نحشو به صابلي تاعنا كما راكم تلاحظوا في الفيديو. وصفه سهلة وبنينه وتعمر العين ما شاء الله، ننصحكم تجربوها، ناجحة 100% وبنينه بزاف بزاف بزاف. نكونوا ذوبنا الشوكولا تاعنا ونزيدوا لها زوج مغارف زيت ولا مغرف ونصف ملعقة ونصف تاع الزيت للشوكولا تاعنا باش نقلاصيو بها الصابلي. كما قلت لكم التزيين اختياري. نقلاصيو الصابلي تاعنا كامل بالشوكولا. ان شاء الله تجربوه وتعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم، بمكونات بسيطة وحشو سهل وبنين. تقدروا ديروا صابلي يعمر العين وبالطبع ما شاء الله جاي يهبل وجه هشيش. وهذه هي وصفتنا نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتعليق للفيديو. سلام.